عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أمهات وتلاميذ السنة الرابعة ابتدائي الجيل الثاني. سنقوم اليوم إن شاء الله بحل الصفحة 24 و 25 من كتاب الأنشطة. إذا سنبدأ على بركة الله. فقط يا أمهات وتلاميذ قبل أن نبدأ في الفيديو حاولوا الاشتراك في القناة لكي تصلكم جميع حلول هذا الكتاب بإذن الله تعالى. إذا سنبدأ على بركة الله. بسم الله. إذا بالنسبة للصفحة 24 وبالنسبة للصفحة 25 هو عبارة عن موضوع، يعني كأنه موضوع. هذا الموضوع يعني هذا هو لو تكست تاعو، هذا يعني اللي جاي في الصفحة 23 هذا هو لو تكست يعني، وهادو هما الأسئلة تاعو. يعني هذه الصفحة وهذه الصفحة راهي متعلقة يعني بهاد لو تكست. إذا راح نقراو مع بعضنا هاد لو تكست. جو لي لو تكست يعني أقرأ النص. ميمي إيت اون بيتيت فورمي، ميمي نملة صغيرة. إذا ها هي ميمي، هذه النملة اللي مرسومة هنا. ميمي إيت اون بيتيت فورمي، ميمي نملة صغيرة. ميمي إيت اون بيتيت، ميمي إي بيتيت إي ليجير. بيتيت معناها صغيرة، ليجير معناها خفيفة. ميمي أم غاماسي لي ميات دي بان، ميمي تحب أن تجمع فتات الخبز. ميمي إي توجور أفيك سي زامي، ميمي دائما مع أصدقائها. لي بيتيت فورمي مع أصدقائها النملات الصغيرة. ميمي ترافاي بوكو، ميمي تعمل كثيرا. كال جونتي فورمي، ما أجمل هذه النملة. كي ميمي؟ من هي ميمي؟ ألوغ ميمي إيت اون بيتيت فورمي. ميمي إي، ونكتبو هذه الجملة، نكتبو هذه إيت اون بيتيت فورمي. ألوغ هذا هو لو تكست، يعني لو تكست مفهوم وبسيط جدا. حاولوا يا أمهات ويا تلاميذ أنكم يعني تقراو الكلمات يعني وتهزوهم. كيما بيتيت معناها صغيرة، فورمي معناها نملة، ليجير معناها خفيفة، غاماسي معناها تجمع، توجور معناها دائما، أمي معناها اللي بالأس أصدقاء. يعني وش هي تاني؟ كيما ترافاي يعني تعمل. يعني حاولوا أنكم يعني تهزوا لا لونغ فرونسي من هاد لي تكست. نكملو. دوزيام كيستيون. وش يقول دوزيام كيستيون؟ Je souligne le nom propre répété. معناها نسطر على لو نون بروبر ريبيتي. بالنسبه اللي تبعوني يعني في الفيديوهات اللي فاتت راني كنت شرحت يعني لو نون بروبر وش هو. لو نون بروبر قلنا هو لو نون اللي يبدا بحرف كبير، معناها اللي يبدا بالماجيسكول. نرجعوا حنا لو تكست تاعنا. جو سوليني قالوا لنا لو نون بروبر معناها لو نون بروبر ريبيتي، معناها نسطروا على لو نون بروبر. نرجعوا لو تكست تاعنا. لو تكست تاعنا ها هو، هذا هو لو تكست تاعنا. وين راحت الكلمه هنا اللي جايه بالماجيسكول؟ هي ميمي. الوغ هنا ميمي وهنا ميمي، عندي هنا ميمي. الوغ ميمي هنا قاعده تتكرر، ميمي ميمي ميمي. اذا ميمي هي لو نون بروبر. اذا هاني سطرنا عليها. اصلا هما واش قالوا لنا في السؤال؟ قالوا لنا جو سوليني لو نون بروبر ريبيتي، معناها المعاد يعني اللي قاعد يتعاود. الوغ لو نون بروبر هنا هو ميمي. Troisième question. Je remplace le nom propre répété par elle. Puis je relis le texte. Je remplace معناها أعوض le nom propre répété يعني اسم العلم اللي قاعد يتعاود par elle، نعوضوه ب elle. Puis je relis le texte. نرجعو حنا لو تكست تاعنا. هذا هو لو نون بروبر اللي قاعد يتكرر، هو ميمي. الوغ واش ندير انايا؟ نحذف هذا الاسم، نحذفو واش ندير؟ ونعوضو بال. نعوضو بال. علاه نعوضو بال؟ ال معناها هي. الوغ هنا نكتبو ال، وهنا نكتبو ال، هنا تاني ال، وهنا ال. ال معناها هي. نعاودو نقراو لو تكست. ميمي ايت اون بيتيت فورمي. دوكا تقولوا لي يا امهات وكذلك التلاميذ علاه ما نحيتيش ميمي هذه؟ لانه ميمي هذه تعمل كمؤشر، يعني نخليو ميمي وحده الاولى نخليوها والاخرين يعني نحيوها. ميمي الاولى نخليوها ومن بعد نبقاو نقولوا هي صغيره وخفيفه، هي تحب جمع الفتات الخبز، هي دائما نشيطه مع صديقاتها، هي تعمل كثيرا. فهمتوا يا امهات ويا تلاميذ؟ عليها خلينا هذه الاولى، يعني هذه الاولى نخليوها. دوكا واش نديرو هنا يعني عطاو لكم مدوا لكم هاد الخطوط يعني كيما تاع الكراس. علاه؟ باش تعاودوا تكتبوا لو تكست. ميمي ايت اون بيتيت فورمي ال، ها نديروا لكم هنا ال يعني، وتعاودوا تكتبوا النص كامل تعاودوا تكتبوه هنا.
هذا النص تعاودوا تكتبوه كامل هنا وتكتبوه تحذفوا ميمي وتكتبوه في بلاصتها ال. مفهوم يا امهات ويا تلاميذ؟ يعني هذاك لو تكست تعاودوا تكتبوه هنا. نكملوا يا امهات ويا تلاميذ. quatrième exercice. je remplace le nom propre par elle. يعني اعوض النون بروبر تاعي بال. واش معناها ال معناها هي. رانا نهضروا على مؤنث على فيمينا هي. نقراو يعني لي فراز تاعنا. تانينا est une amie de Lamia. تانينا صديقة لاميا. نعوضو هنا تانينا بال. هما هنا داروا لنا لو نون تانينا بالغرا معناها بالخشين. كتبوها لنا خشينه. تانينا est une amie de Lamia. هي صديقة لاميا. عوضناها بالضمير ال. نرجعوا للدوزيام فراز. سامية aime les roses et les rossignols. نعوضوها تاني بال لانه سامية مؤنث. هي elle aime les roses et les rossignols. Troisième phrase. Nariman est la cousine de Yassine. Nariman تاني féminin. ناريمان تاني مؤنث. هي نعوضوها تاني بالضمير ال. هنا مدونا هاد الزوج يعني صور. هنا عندنا طفله وهنا عندنا طفل. هنا بنت وهنا ولد. البنت واش نحطوا لها؟ البنت ديما نحطوا لها ال كي نلقاو اسم بنت كيما لاميا ساميه ناريمان تانينا لينا. ديما نحطوا في بلاصتها ال معناها هي. ال ضمير هي. وهنا عندنا ولد. الولد ديما نحطوا له il معناها هو. كي نلقاو وليد محمد مثلا وليد محمد ايمن alors ديما نحطو الضمير il هو. نرجعوا للصفحه 25. cinquième exercice. واش يقول؟ j'entoure يعني ندور. j'entoure. cinquième exercice. j'entoure la bonne réponse يعني ندور على الإجابة الصحيحة. puis je lis ثم أقرأ le dialogue avec mon camarade ثم أقرأ الحوار avec زميلي أو زميلتي مع زميلي أو زميلي. هنا عندنا هاد الديسان فيها زوج بنات هازين التليفون. أميرة. alors أميرة قاعدة تحكي مع تانينا في التليفون. أميرة بونجور تانينا. وياسين أين هو ياسين؟ هنا عندنا أميرة قالت لتانينا قالت لها صباح الخير تانينا وين راح ياسين؟ ياسين هنا مذكر ولا مؤنث؟ ياسين هنا مذكر معناها il. ياسين هنا معناها il. وحنا لما قرينا لو فيرب être واش قلنا؟ il ou elle est. il ou elle est. نخيروا هذه il ou elle est. نهار قرينا لو فيرب être كي قريناه je suis tu es il ou elle est. il ou elle est. وانا مادام عندي ياسين هنا مذكر معناها il هو. اذا نخير هذه نخير اي il ou elle est. هذا il معناها نخير اي وياسين. نكملوا. تانينا ياسين est dans le jardin. تانينا ياسين est dans le jardin. تانينا قالت ياسين في الحديقة. ياسين تاني il قاعدين نهضروا عليه هو. على واش نخيروا هذه ياسين il est dans le jardin. تانينا هو في الحديقة. رجعت عليها أميرة واش قالت لها vous êtes. le verbe être اللي حافظ le verbe être يقدر يجاوب vous êtes dans le jardin. ردت لها تانينا واش قالت لها؟ non je suis avec ما سينيسا. قالت لها non قالت لها راهو مع ما سينيسا. nous sommes dans le musée. قالت لها نحن في المتحف. nous sommes dans le musée. السؤال السادس تمرين رقم 6. je complète le texte puis je lis. أكمل الحوار أكمل النص ثم اقرأ. زيزو هنا باين يحكيو على مذكر
الوغ هنا تاني إل كي نلقاو الأسامي ديما نحطو يا إما إل يا إما آل. زيزو إي. شوفوا يا أمهات ويا تلاميذ كيفاه تعرفوا هادو، كيفاه تعرفوا تحطوا بلي كيفاه تعرفوا تحطوا هادي ولا هادي. هنا يا أمهات هنا يحكيو على زيزو، معناه يحكيو عليه هو. وش هو الضمير هو في الفرنسي؟ الضمير هو في الفرنسي حنا عندنا جو تي إلو آل، عندنا نو، وعندنا الفو، وعندنا الإلو آل افيك اس. اللي تبعوني يعني في الفيديوهات اللي سبقت يعني راحين يفهموني. جو معناها انا، جو انا، تو انت ولا انتي. هنا نقدروا نستعملوا تو مع المؤنث والمذكر، انت انتي. إل هو، آل هي، نو نحن، فو انتم، إلو آل إل افيك اس هم هن. هنا راكي عندي زيزو قاعده نحكي عليه هو. وين راحت هو هنا؟ معناها إل. إل هو، إل معناها هو. واش نحطو اي تاع لو فيرب اتر. الوغ واش نخيرو هادي. هاي نكملو. un petit garçon il a. l'auxiliaire avoir il a. G-A-I, tu A-S, il ou elle a. Il a. Il a un grand poisson rouge qui s'appelle Bibil. عنده poisson معناها سمكة حمراء، poisson rouge qui s'appelle Bibil، اسمها بيبيل. Zizou et Bibil sont des amis. Avec ces bulles, Bibil semble dire oh je suis bien dans mon aquarium. Chaque matin, Zizou lui chante tu es, c'est beau mon petit poisson rouge. Alors, نكتبوهم. Zizou est un petit garçon. Il a un grand poisson rouge qui s'appelle Bibil. Zizou et Bibil sont des amis. Avec ces bulles, Bibil semble dire oh je suis bien dans mon aquarium. Chaque matin, Zizou lui chante tu es, c'est beau mon petit poisson rouge. Alors, هذا هو التمرين رقم 6. نرجعوا للتمرين رقم 7. جونتور لا بون ريبونس، معناها جونتور ندور على الإجابة الصحيحة. Il a une jolie moto. Vous avez une grande bibliothèque. Nous avons un quartier propre. Elle avec S, elle a une grande piscine. يا أمهات ويا تلاميذ راحين نتعرفوا على فعل جديد اللي هو l'auxiliaire avoir. راحين نقراو فعل جديد اسمه avoir. الفعل avoir يجي هكا G-A-I tu A-S il ou elle a. بيحفظوه يا أمهات، بيحفظوا ولادكم لو فيرب avoir. حاولوا أنهم يكتبوه 10 مرات كتابة. لازم يحفظوه كتابة لأنه راح يطيح في الامتحان وراح يبقى معاهم يعني حتى يكبروا. il ou elle a. nous avons. vous avez. il ou elle avec S. ONT. هذا le verbe avoir. يعني كنا قرينا من قبل le verbe être. هذا le verbe avoir. G-A-I, tu A-S, il ou elle a. nous avons, vous avez, il ou elle avec S. ONT. يعني راح توجدوه ثاني في كتاب تاعهم الآخر، يعني الكتاب تاعهم تاع الفرنسية تاع القراءة، يعني اللي فيه الدروس ماشي تاع الأنشطة. إذا هذا هو يعني راح نخدموا التمرين تاعنا بلو فيرب avoir. إذا نبداو. جونتور لا بون ريبونس، ندور على الإجابة الصحيحة. il a une jolie moto. vous avez une grande bibliothèque. Nous avons un quartier propre. Elles ont une grande piscine.
يعني هاي ال افيك اس نحطو او ان تي. نوليو للتمرين رقم 8. exercice 8. je complète les textes par ma, mes, mon. ما مي مون. من اول نظره وش هذه يا امهات؟ المي هذه اللي فيها الاس هذه تاع الجمع، هذه فيها الاس بين تاع الجمع. الوغ هذه مي اللي فيها الاس بين تاع الجمع. هذه ما هذه تاع المؤنث، ما تاع المؤنث، ومون تاع المذكر. الوغ نبداو مع بعضنا نقراو هذا لو تكست صغير. moi quand je vais à l'école، انا عندما كي نقعد رايح ليكول je prends grand cartable. je prends mon grand cartable. trousse، ma trousse double اس مؤنث. ما trousse. ستيلو بالاس. مي ستيلو نخيرو تاع الجمع. مي ستيلو علاه؟ باسكو ستيلو تخلص بالاس، نحطو مي اللي تخلص بعد بالاس. ardoise mon ardoise mon livre et mes cahiers. كاي تخلص بالاس، alors حطينا لها مي اللي تخلص بعدا بالاس. alors نعاودو نقراوها. moi quand je vais à l'école je prends mon grand cartable, ma trousse, mes stylos, mon ardoise, mon livre et mes cahiers. وهكذا يا امهات ويا تلاميذ نكونوا خلصنا حل الصفحه 24 و 25 من كتاب الانشطه لسنه الرابعه ابتدائي الجيل الثاني. فقط اشتركوا في القناه يا امهات ويا تلاميذ، كذلك الاباء اللي راهم يتبعوا فينا لكي تصلكم جميع حلول هذا الكتاب باذن الله تعالى، والى فيديوهات اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.